Look at this. I have an amazing view, guys. Look at this. You can see a little bit of the lake. How beautiful is Lake Como? المهم يلا وصلنا حنايا، عرفتي الجو انا ولا غلطه. غادي نهبطوا دابا، غادي نخرجوا نتمشاو هكا شوية في Lake Como، نشوفوا شنو كاين، شنو قريب لينا، شنو ما قريبش لينا. Voilà، باقيين يلا وصلنا، عرفتي ما بدلنا ما والو، ما غاديش نبدلو هكا، غادي نخرجوا. شوفوا هاد ال window حتى هي. Let me turn the camera. So look at this. This is the first window. عرفتي كيحمقني هاد le genre ديال les hôtels هكا، الشكل ديالو صغير، cute. And then here we have the tiny little balcony، هكا تتبان زوينة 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 زوينة. And then you have the amazing view. حاولنا ناخدو زعما on the other side ولكن ما لقيناش unfortunately. عرفتي الاوتيل عامر، و mainly عامر بالناس ديال العرس، يعني نفس الناس. ف look at this, so beautiful, but I am dead. الا خديت هاد la robe قبيلة لبستها لانه كان صهد بزاف، كنت لابسه واحد pants ولكن I was so hot. So we're gonna go out, have some drinks, have a walk around the lake. هكا نقدروا نرجعو نبدلو، نلبسو swimming suit، نمشيو نعومو شويه، it depends. المهم اليوم ديالنا strictly، و soon ان شاء الله غادي يكون ال wedding day. I'm so excited. I'm waiting for them اصلا باش يطلعوا لينا ال suitcase ديالنا، ال suitcases ديالنا، حيت دابا مشيت suitcase اخرى باش ندير فيها غير les cadeaux، shopping اللي درنا، et voilà. المهم غادي ندوزو معايا النهار، غنشوف الا كان على حساب الا درت لكم vlog طويل نقدر ندير لكم vlog ديال Lake Como، وغدا ندير لكم العرس. Hello, which one? Yes, that's his. He can go to the car. Don't worry about it. Leave it. It's fine. This one. Yes. Perfect. Thank you so much. Perfect. Okay, have a nice day. You too. Thank you. Extra case غير ديال ال shopping اللي هي هادي. Anyway، شوفوا واش باقي شي shopping ما يدار هنا في Lake Como، حيت من بعد Lake Como I think we're going to Switzerland. غادي ناخدو طوموبيل ونمشيو Switzerland. Anyway، نشوفكم من بعد. Welcome to Lake Como. Look at this, guys. This is our hotel. So it's right in front of the lake. It's just beautiful. Look at the mountains. And look at me. Is this enough for her? شنو بالك؟ حتى ما سلمتش. I'm trying not to let go of my pride, but every time you come back it's like falling down these lies again. This feeling that I have deep down inside, I just wanna be the one you need. And now I need you by my side. I can't sleep at night, let's get lost in time, leave it all behind. I can't get enough, hope that I'm enough. Let me be the one for you. We time to go home. Fontana di Trevi. Later. Look at this. We're going for dinner ولكن شوفوا ليا guys، ما عرفتش واش تيبان لكم ولكن look at this. Ta-da! Oui, look at this. كتطلع هكا الفوق. واو، اليوم غادي نديرو وحده من كيف ما كتشوفوا the Michelin restaurants اللي كاينين هنايا في كومو. Of course بدوي he takes care of all of this، ولكن قبل من غدا اللي عندنا wedding، اليوم غادي نديرو هاد ال dinner. I cannot wait to taste the delicious food because so far we had a bad experience in Milan, so let's go and eat. Voilà, I think حنا غنديرو tasting menu, so let's see. أول تخربيقة. Yeah, and the chef is here. Chef is here. Mussels. هذا risotto. So let's see how it tastes. So we got some beef دابا. No, venison. Venison? Yeah. Okay. Anyway. سما اللذات بزز بزز. So اخر dish عندنا هي هادي. الحمد لله اللي سالا هاد المنيو، لانه صراحه من بعد نقول لكم هاد الموضوع المهم عجبني والو. المهم ما عندي ما نقول لكم لانه ما عجبني والو صراحه، من بعد نهضر معاكم. I am super disappointed. عرفتي اول مره كنديرو fine dining restaurant ولا تنجيو شي restaurant اللي هكا كتخصصي فيها واحد المبلغ اللي هو محترم والماكله كتطلع zéro. كيف ما شفتوا نتوما الشكل ديال الماكله اصلا حالتها، ولكن راه le goût هو normalement هو كلشي، و le goût ديال كلشي كان خايب. ما كاينش شي حاجه اللي جربتها ونقول عليها واو، نقول عجبتني. كلشي الماكله اللي جربناها vraiment vraiment on était très déçus، زعما كلشي خايب، كلشي disappointing. So الا كنتو بغيتو تجربوا هاد la restaurant نقولها لكم دابا، it's nothing. Imagine Michelin star، عندها 1 Michelin star. Tomorrow. Good morning, it's wedding day. اليوم wedding day. شوفوا انا شنو تندير، تنتمشى هنا. خليت بدر ما يبانوا ليا هادو اللي تيديروا هكا، و كنت بدر نمشي ندير الدويره حداهم نشوف شنو عندهم. So nice، عندهم des trucs زوينين هكا vintage. Love it, I love vintage. So اليوم هو ال wedding day، غادي نفطروا و I don't think there is much to do. خصني نمشي نقلب على makeup artist ولا hair last minute of course باش ندير my hair داكشي كامل. المهم غنشوفكم ملي نكون لابسه ومقاده. عرفتي انا خرجت نتمشى وكنشوف الجمال ديال هاد البلايص. Wait, I will show you guys. عرفتي هنا واحد ال view. So look at the view here. It's amazing. Hello. عرفتي لقيت makeup artist. I'm so happy لان لقيت واحد ال makeup artist وكدير حتى الشعر، فغادي نمشي دابا عندها. يلا دوشت ووجدت كلشي، put my creams, my everything، وغادي نمشيو هي في ال city. Hopefully غتكون شي وحده مزيانه، لان صراحه غير لقيتها اونلاين، بقيت قلبت لقيتها وحجزت معاها وصافي. بدا باقي ناعسه ماجد. سلامتي لقيت اوبر. صراحه هنا ساهل دغيا تتلقاي، يعني كلشي اونلاين، ولكن عرفتي عندهم واحد الفرق ديال les prix. For example كان تندير المره الاولى تطلع ليا 29 اورو، المره الثانيه طلعت ليا 30 اورو، غير فرق ديال دقائق. المره الثالثه طلعت ليا 48 اورو وطلعت حتى كدا 50 وصافي. على مشيت خديت shower قلت صافي كدا 50 كدا 50 who cares، غير نمشي وصافي. ولكن مني رجعت عاود بغيت نديرها لقيت 29 اورو. انا قال لي هذاك ديال ال reception بلي راه على حسب ال trafic تيديروا لك ال fare. ف voilà عرفتي مريح، خصهم يديروا لنا بحال هادو في دبي تجلسي ترتاحي هكا. ف voilà المهم let's see. انا الصراحه باقا ما عنديش même pas what I wanna do، like شنو هو ال kind of makeup اللي باغا ندير في وجهي، ما عارفه شنو الميك اب. المهم بغيتي شي حاجه ماشي شي حاجه crazy، اهم حاجه باغا هي red lips، لانه انا كنحماق على red lips. وفالميك اب شي حاجه خفيفه ماشي شي حاجه crazy. غير الشعر اللي ما عرفت شنو غيديروا معاه، لانه انا شعري كيف ما كتشوفوا شعري نازل، كديري ليه curls تينزل، خصك ما عرفتش شنو ديري ليه باش يتشد. ايوا صافي حنا نشوفوا ان شاء الله شنو هما غادي يديسايديو. انا de toute façon كتوريهم وانتي شنو غتلبسي ال outfit وهما تيقولوا لك. مازال ما قلتش لكم ال outfit شنو هو، دابا تشوفوا دابا تسناو. وصلنا عرفتي عندهم هاد الشيء فيه مساج هنايا so good. So غنبداو بالشعر ومن بعد الميك اب. Salut ladies، اول حاجة بغيت نعتذر لكم على حاجه، انه انا حتى كنجي ندير editing ال vlog ديالي باش كنلاحظ بلي كنهضر l'anglais بزاف، وانا الصراحة ما كنلاحظش هادشي ملي كنكون كندير في ال vlog. علاش؟ لانه كيف ما عارفين كنهضر مع بدر ب l'anglais، كنهضر مع الناس الاخرين ب l'anglais، فمني كنجي نهز الكاميرا ونهضر معكم حتى نتوما ما كنلاحظش بلي كنهضر ب l'anglais. فهذه اول حاجه. ثاني حاجه، خليني نهضر لكم على هادشي اللي كيوقع دابا، اللي هي الميك اب ديالي. بغيت نقول لكم ملي اول حاجة انا كيف قلت لكم ما كنتش مقلبه على صالون حتى شي حاجه، جيت last minute والصالون هكا شفتو لقيتو اونلاين مشيت ليه. اول حاجة سولتهم، قلت لهم واش عندكم makeup artist؟ واش عندكم hair stylist؟ قالوا لي عندهم hair stylist، عندهم makeup artist. فداك الشيء علاش مشيت. مني مشيت، هذه اللي كدير ليا دابا هي ال hair stylist الصراحه، اللي هي صراحة with hair she's good so far، ولكن غير هي ما تتسمعش داكشي اللي انا بغيت. اول حاجة انا كنت باغا شعري يكون مجموع، شعري كامل مجموع الفوق هكا ponytail. للاسف هي ما دارتش ليا داكشي كيف ما شفتوا، هي دارت ليا هكا، يعني كيف ما كتشوفوا دارت ليا شي حاجة اللي هي half updo. بصراحة ما قدرت نقولها حتى شي حاجه. قالت لي واش you like it؟ do you like، زعما ماشي you like it هكا، لان ما كتهضرش ب l'anglais. قلت لها yes وصافي وخليتها تكمل. انا للاسف هذه حاجة خايبه، زوينة وخايبه، لا صراحة خايبة فيا، هي ما كنقدرش نهضر مع الناس يعني sur place. ما نقدرش نقول لك درتي شي حاجة ما عجبتنيش، ما عنديش نقول لك sur place ما عجبتنيش الحاجة ولا عاوديها ديريها ليا. للاسف كناخذها في قلبي وكنرجع للدار ونبكي. فللاسف هذا ما عجبنيش، ولكن ما قدرتش نقول لها ما عجبنيش، لانه شفتها شحال تعذبات باش دارت هذيك ال hair style، فللاسف ما قدرت نقول لها والو. فقلت you know what، خلينا نشوفوا الميك اب، الا دارت ليا ماكياج زوين صافي. بالنسبة للمكياج ولا الميك اب، انا قلت لها بلي بغيت حاجة هكا gold glowy، لانه هكا عندي اللبسه ديالي فيها gold، فيها هكا. فبغيت بالنسبة للبلاصه حتى هي، لانه عرفتي le mood الصهد في ايطالي وفي هاد Lake Como سخون بزاف بزاف بزاف، فقلت لها بغيت انا حاجة هكا glowy، يعني summery makeup. واهم حاجة انه غندير red lips، يعني غندير هكا الروج في ال lips ديالي فقط. للاسف عرفتي في الميك اب طلعت اكفس اكفس اكفس، اخي ما تتعرفوا والو في الميك اب. وهكا هي حاجة اللي جاتني انا شوية bizarre، انك تقول لواحد زعما انه زعما okay عندنا makeup artist، نتوما ما عندكمش makeup artist. فانا مسكينه ما كتعرفش même pas ال fond de teint، ما عرفتش même pas دير ليا. من بعد بقيت عرفتي كنصحح، كدير ليا في الايلاينر، تمسح الايلاينر وتمسح في ال eye shadow، تنقول لها ماشي هكا، ماشي تنقول لها ماشي هكا، ولكن غير تنقول لها غير قدي ليا هكا شوية، غير من هنايا عافاك، غير من هنا شويه. ولكن واخا هكاك ما قدرتش ندير لها بزاف، لانه اول حاجة ما تتهضرش la langue، وثاني حاجة انا ما كنقدرش نبقى كنحكر على الواحد، لانه كنشوفها مسكينه تتعذب، فما قدرتش نبقى نقول لها لا زعما حيدي هادشي كامل وعاودي. بقيت غير كنصحح هكا شوية صافي. وقلت لها في الاخر، قالت لي واش you like؟ قلت لها yes I like، it's nice وصافي. ما قدرتش زعما ما قدرت نقولها حتى شي حاجه. I felt so bad والله. زعما رجعت للاوتيل ودخلت عند بدر، بقيت جاتني البكيه، بقيت نقول لي I don't like it، ما عجبنيش، ما عجبني حتى شي حاجه. هو تيقول لي عرفتي صافي ما عجبكش، لا بغيتي عاودي مسحي وعاودي ديري كلشي من الاول. وانا تنقول ليه non صافي، وبقيت كنصحح، بقيت كنقاد فيه وصافي. Sinon كنت باغا الصراحة هكا نشارك معكم هذا الصالون ونقول لكم عليه شي حاجة زوينه. هما they're super nice صراحه. La langue حتى هي اللي حاجة اللي كانت صعيبه، لانهم ما كيهضروش l'anglais، وكنت كنحاول نهضر معاهم هكا French ولا عربية ولا نهضر معاهم اسباني، لانه كنهضر شوية Spanish، ولكن حتى هذيك ما تيهضروش. فللاسف كانت vraiment صعيبة هكا باش ن communiquer معاهم. Sinon they're super nice، هذه اللي نقدر نعطيها لهم، they're really really nice. و j'espère يعجبكم the rest of the vlog، ان شاء الله يعجبكم ال vlog. دخلنا l'entrée ديال العرس، beautiful، fairy tale، it looks so beautiful. شوف انا تنتمشى، هزت كشطي تنتمشى. I am broken, words unspoken. I'm afraid I'm drowning underneath. I got lost inside my feelings. Now I can't seem to find my way to breathe. Need you by my side. I can't sleep at night. Let's get It's like falling down these lies again. This feeling that I have deep down inside. I just wanna be the one you need. And now I need you by my side. I can't sleep at night. Let's get lost in time, leave it all behind. I can't get enough. Hope that I'm enough. Let me be the one for you. As they make their way out in a few more moments, The palace inside is so beautiful. Yeah, you can go. We're just making sure that the bride and groom join us, and when they do, we'll start playing spots. We just say. The next day. Good morning. That was crazy. تي واحد الناس كيما ما قدرتش نفوق لانه عيينا بزاف البارح. So we are by the lake. Gonna have some lunch. But I got this food already. فغادي ناكلو شويه وغادي نقررو شنو بغينا نمشيو، واش نرجعو لميلان، نمشيو سويسرلاند ولا نبقاو هنا في ليك كومو. مازال ما عرفناش صراحه شنو بغينا نديرو بالضبط، فكان داكشي اللي we discussing now. المهم فقنا ما فطرناش même pas، جينا direct for lunch. غادي نقررو نشوفو شنو غنديرو وبها غنسد معكم الفيديو. So نستنى شي بدر ونقرر مع شنو بغينا نديرو ونرجع لكم. Bye bye.